أعظم ما يبذل ويفعل عبادة الله وحده، الصلاة والصيام والصدقات وقراءة القرآن وذكر الله تعالى هي استثمار مضمون الربح بمضاعفات لا تقل عن 10 أضعاف. ولأن ديننا الحنيف متين وفيه السماحة والسعة، فإن الابتسامة والكلمة الطيبة وحسن المعاشرة والأخلاق الحميدة معدودة في التجارة الرابحة مع الله سبحانه. قال عليه الصلاة والسلام: ليس شيء أثقل في الميزان من حسن الخلق. وقال الله جل في علاه: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.